دربوا فاضل بقصور نص يهودي وخمور يمتى نطلع من الشتايم متت ومنيتي لو ما صرت ومنيتي لو ما صرت للخرابة رحنا بس راحت منية على راسي حسين وبتنقات رقية مزارقة وجنها مريضة مو سبية زارقة وجنها مريضة مو سبية شوية ولا انتهى النسوان حيل الفاق مدوا للخرابة من واسمع زينب تقله حاطت بختك الذله واصوات الغنى تعلى الرقوص واصوات الغنى تعلى الرقوص طال عيني شفت عذاب راس ابويا انشمط تراب ومرة كبيرة اجت بحجارة بصوبة عظم راسه كسرت بحجار وذاك حاجينا حجة كلمة ثقيلة شنو قال يا زين العابدين شنو قال؟